وقفة تضامنية كانت على جسر الجدرية ببغداد مع ذوي ضحايا فاجعة الموصل. هاي أشعل الشموع تضامنا مع ضحايا الموصل، كارثة العبارة اليوم. نحن الآن على جسر الجادرية.